ما بعرف ليش هيك شعري صار، بس انا نظارات بتعرفوا وين بستخدمهم للشمس وهيك كثير بسها وبخليهم هيك مثلا على راسي هيك بشيل فيهم الغرة وبس بخليهم على شعراتي يعني. المهم موضوع الغيرة بين الاولاد اجمالا معروفة هي القصة، بس انا ليك اجمالا بين الاولاد على طول في غيرة، يعني لابد منها هي، بس على كبر كلها بتروح. عرفت شلون؟ عادي يتخانقوا الاولاد على صغر، الغيرة بيغاروا من بعض. طبعا سند اخر عنقود يعني، فميرو رح تغار منه، ليش؟ لانه هي كانت الدلال وكذا. ايهم بيغار من ميرو او ميرو وننزل نتسبح مع بعض لانه الاولاد مفكرين ما في سباحة. بتغار من ايهم لانه هدول الوسطانيات، مشاكل الاخوة الوسطانيين معروفين هدول. فرح شيل ال make up كرمال جهز اغراض المسك، لانه شو اسمه مو بيعرفوا الوقت تأخر، يعني صارت الساعة 9:30 تقريبا عنا، بفكروا ما في سباحة يا علي. أنا خلص وعدناهم. إيه حبيبي، إيه عمري، عمري سلامتك، إن شاء الله راسي ولا راسك يا روحي أنت، سلامة قلبك. شفت أحلى شيء إني علقت لك كل ثيابك، خلصت الموضوع، ما لقيت وما لقيت وما بعرف شو. ايه بتحسه ما عنده هموم غيري المسكين، يعني انا على ولا ما لي طلبات انا ولا بحكي شيء. يا علي ما عليك شيء، ما بيحكي شيء صح جوزي والله هني. لك شو اسمه؟ كان عندي مزيل make up، بحكي بالمطبخ بس، غير هيك ما بتدخل. بكفي بس بكفي بتحكي بس بالمطبخ. ايوه يعني مو عاجبك بس انك تحكي بالمطبخ وتتدخل فيه؟ بالطبخه بس، مو بالمطبخ، يعني بالطبخه بس. أنا بحكي هيو بالطبخه بتكفي يعني. زن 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 يرحم زنك، اذا بشوفك عم تزني فوق راسي وانا نايم. انا بنام على زنك، بس شفتك لزلك تمك. انا بزن؟ الله يسامحك. لا ابدا. الله كيف نحن سافرنا ورجعنا ما عاد لقيتهم لجوزي. ما بعرف شو. البس هذا الشورت الدبدوب. بس الدبدوب البسه، انا كثير بحب هذا الشورت اساسا. والله على فكرة ريتشو لما قال لا شو هاد وليش بدي البس هيك وما عجبني وقصير ودبابيب، قلت له وين المشكلة؟ والله كثير بحبه انا. والله كلهم يلبسوا. ايه ايه. هذا المزيل ال make up. قال دبابيب، وين المشكلة؟ بدي اجيب لك هسه. نزل انظف هيك. ايوه نظف لبين ما انا اشيل ال make up وبنزل. شوفوا فكرة بشيل كتير منيح، بس شو مشكلة؟ شوفوا بس هيك مثل الفازلين، ما ادري كيف. جيب الصابونة وخلص. طلع شو بشيل. هاي